يلا نتعداو توا لاخر بارتي اللي هي لينياريزاسيون. شنو هي لينياريزاسيون؟ لي فورمول دو لير permettent de linéariser cosinus x puissance n et sinus x puissance n, c'est-à-dire exprimer ces quantités en fonction de cosinus alpha x et sinus alpha x. يعني اش معناها؟ يبدا عندي كوسينوس اكس بويسونس اي بويسونس لهنا وسينوس اكس كيف ولا تبدا مع بعضهم، مثلا انت عندي بلس ولا عندي فوا ولا عندي اي حاجه كي كومبينيزون لينيير بيناتهم، لازمني نكتبها انا كوسينوس الفا اكس وسينوس الفا اكس هكاهم، معناتها البويسونس ما عادش تدور. وهذوما باش نستعملوا فيهم لي فورمول دو لير باش نتحصلوا على النتيجه هذه. يلا نعملوا دي زيكزامبل نفهموا بها الحكايه. ناخذوا من الاول سينوس تيتا بويسونس 4، هذه نحب نلينياريزيها. اش معناها؟ معناتها كل بويسونس 4 نحب نحيها، نشوف اش باش تطلع لي تو بالضبط. داكوردو باش نستعمل الفورمول دو لير. شنو هي سينوس تيتا موان اكسبونسيال اي تيتا موان اكسبونسيال موان زي تيتا سور 2 زي، هكا ولا الكل ها بويسونس 4. تو البويسونس 4 هذيك باش تحل على 2 زي، باش تولي 2 بويسونس 4 تعطي 16 و اي بويسونس 4 تعطي 1، دونك باش تخرج لي 1 سور 16 على برا، خليها على برا. وباش تقعد لي شنو هي اكسبونسيال اي تيتا موان اكسبونسيال موان زي تيتا الكل بويسونس 4. لازم نعمل له ديفلوبمون. كيفاش نعمل ديفلوبمون هذا؟ تقول لي نعمل اكسبونسيال اي تيتا موان اكسبونسيال موان زي تيتا او كاري مرتين. اوكي معاك تنجم تعمل هكاك. اما باش تتولك شويه عندنا طريقه اخرى، نستعملوا تريونغل دو باسكال. يلا نفسر لكم، نعملوا بوز لهنا نفسر لكم تريونغل دو باسكال ومن بعد نرجعوا نخدموا. يلا تريونغل دو باسكال شو يعمل لنا؟ يحسب لنا لي كوفيسيون دو ا بلس بي بويسونس ان. لي كوفيسيون يعني كي باش نديفلوبي قدام كل تيرم باش نحطوا شنو الكوفيسيون اللي قدام. واضح؟ التريونغل دو باسكال هو ذاك، تبدا ان ايكال 0 تعطيني 1، ان ايكال 1 تعطيني 1 كيما هكا. تو ا بارتيغ من ان ايكال 2 باش نعمل دي سوم. معناها نبدا ديما بال1 ونكمل بال1، متفاهمين؟ اما في الوسط باش تولي لهنا ما قلنا نبداو بال1، يعني اش نعمل 1 بلس 1 تعطيني 2. واضحه؟ كملت. تو توفى بال1 في ان ايكال 3 نبدا بال1 ومن بعد 1 بلس 2 قداش 3 نحطها لوط. تو اللي بعدها 2 بلس 1 قداش 3. كملت. نحط 1 في الاخر. يلا تو في الان ايكال 4 نبدا بال1. تو 1 بلس 3 تعطيني قداش 4. 3 بلس 3 تعطي 6 و 3 بلس 1 تعطيني 4. كملت. تعطيني نحط في الاخر 1. نكمل ال5 ترى ال1 1 بلس 4 تعطي 5، 4 بلس 6 تعطي 10، 6 بلس 4 تعطي 10 و 4 بلس 1 تعطي 5 وفي الاخر نكمل بال1. في ال6 نبدا بال1 كالعاده ونوفى بال1. 1 بلس 5 تعطيني 6، 5 بلس 10 تعطيني 15، 10 بلس 10 تعطي 20 و 10 بلس 5 تعطي 15 و 5 بلس 1 تعطيني 6. دونك هذوما هما لي كوفيسيون تاع ا بلس بي بويسونس ان. ناخذوا مثال بويسونس 4 اللي هي بيدعى عندنا في ليكزامبل. دونك شنو هما لي كوفيسيون اللي باش ناخذوهم؟ هما ال 1 4 6 4 و 1. ها شنو عليكم دي زيكزامبل. ناخذوا مثال ا بلس بي او كاري. الناس كنا نعرفوا انه ا بلس بي او كاري هي ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. قداش لي كوفيسيون؟ ها قدام لا كاري قداش 1، قدام ا فوا بي شنو 2 ومن بعدها 1 2 1. ترى شوفوا في الان ايكال 2 هاك 1 2 1. داكوردو يعطينا لي كوفيسيون اللي قدام لي تيرم اللي نحطوا فيهم. يلا كي ناخذوا او كوب لا ليش باش تاخذ ليها ونشوفوا لي كوفيسيون 1 3 3 1. هكذاك علاش الفورمول نتاعنا ا او كوب بلس 3 ا كاري بي بلس 3 ا بي او كاري بلس بي او كوب. بي اما جوست رومارك صغيره، ديما كي تبدا تحط لي كوفيسيون صحيحه. ما كيفاش باش تعرف لي بويسونس؟ تبدا من الا بويسونس اللي عندك لهنا هي 3 والبيش تاخذها مش موجود، تاخذها بويسونس 0 ومن بعد في الترم اللي بعده باش تقول لي الا تنقص لها بويسونس. هكا ملي كانت 3 تولي 2، البي مش كانت 0 تزيدها 1 تولي 1. دونك كعبه تنقص لها في الكعبه في البويسونس والاخرى تزيدها 1 في البويسونس. لهنا تولي من بعدها الا او كاري نقص لها 1 في البويسونس تولي ا بويسونس 1 والبي هذه تولي بي او كاري. الاخرانيه ا بويسونس 1 نقص لها 1 تولي ا بويسونس 0 اللي هي 1 تتنحى وهذه تولي بي او كوب. متفاهمين؟ توا انت بالتريونغل دو باسكال هذايا مستعد تحسب اي ا بلس بي بويسونس ان تجي قدامك. المفيد تعرف كيفاش تعرف كيفاش تستعملوا هذا التريونغل دو باسكال. يلا ناخذ مثال ا بلس بي بويسونس 6. شنو هي لي كوفيسيون تاع 6؟ هي 1 6 15 20 15 6 1. يلا ملوش باش ناخذ ا بويسونس 6 هكا 1 كوفيسيون ا بويسونس 6 بلس شنو كوفيسيون فينا 6 نحط شتولي تاو ا بويسونس 6 ناقص كعبه من 6 تولي 5 والبي زيدها كعبه تولي ا بويسونس 5 فوا بي اللي بعدها 15 شتولي هذا 5 1 شتولي 4 2 هكا ا بويسونس 4 فوا بي او كاري. اللي بعدها عندي 20 تولي 20 فوا ا او كوب فوا بي او كوب خاطر هذه ناقص لها كعبه هذه زدتها كعبه. اللي بعدها بلس 15 فوا ا او كاري فوا بي بويسونس 4 ولهنا عندي 6 دونك بلس 6 فوا ا فوا بي بويسونس 5 والاخرانيه عندي 1 كوفيسيون تولي فوا بي بويسونس 6 والا بطبيعتنا حد خاطر ولات بويسونس 0. متفاهمين يا جماعه؟ دونك يلا خلينا نرجع للاكزامبل ونطبق نتاع ان ايكال 4 اللي هي شنو كوفيسيون 1 4 6 4 1. داكوردو يلا نرجعوا
قلنا 1 sur 2 زي puissance 4 هذاك حاطينها على جنب اللي هي باش تولي 1 sur 16. يلا نطبق لهنا شوف باش تولي لي. الاولانيه puissance 4 دونك تولي اكسبونسيال 4 اي تيتا، ومن بعد موان 4 اكسبونسيال الثانيه الاولانيه تولي puissance 3 والثانيه puissance 1. ها كيف ما نشوفوا. علاش لهنا موان؟ خاطر عندي موان هنا تبدا موان تولي بلس موان في لي كوفيسيون داكوردو. كان جات بلس راهم كلهم بلس، كان جات موان تولي بلس موان وانتي ماشي. باهي لهنا توا عندنا شويه حسابات. اكسبونسيال 3 زي تيتا فوا اكسبونسيال موان زي تيتا منجمعوهم هكا ولا تولي 3 تيتا نحي منها تيتا تعطي 2 تيتا. دونك هذا باش يجيني 2 اكسبونسيال 2 زي تيتا. هذه وهذه 2 زي تيتا نحي منها موان 2 زي تيتا ما تعطي 0 واكسبونسيال 0 تعطينا 1. دونك في الاخر باش تعطيني 6. هذه كلها باش تخرج لي 1 دونك 1 فوا 6 تعطيني 6. يلا اللي بعد اكسبونسيال اي تيتا فوا اكسبونسيال موان 3 زي تيتا تعطيني اكسبونسيال موان 2 زي تيتا. واضحه؟ ولهنا تقعد كيف ما هاي. باهي يلا خلينا نمشي نكتبوها توا في نظيف. هذا باش تعطيني 1 sur 16 كما تفهمنا بكري، وهذو ماشي تعوضهم. هذا هكا عوض لهنا، هذايا 6 وهذيك عوض لهنا. طيب شنو باش نعمل؟ باش نمشي نحط هذه مع هذه باش نحسبهم مع بعضهم، وهذه باش نحسبها مع هذه، و6 تقعد على روحها. دونك هاو ننظمهم تولي اكسبونسيال 4 اي تيتا بلس اكسبونسيال موان 4 اي تيتا موان 4 اكسبونسيال 2 زي تيتا موان 4 اكسبونسيال موان 2 زي تيتا بلس 6. باهي يلا هذه بلس هذايا شنو هي اللونغ اللي عندي؟ مش 4 تيتا، مش عندي اكسبونسيال بلس اكسبونسيال وحده كيما نقولوا بالبلس وحده بالموان هكا ولا. دونك هذايا نستعمل فورمول دو لير تعطيني 2 كوسينوس لونغل. دونك شنو باش تعطيني هنا؟ هي باش تعطيني 2 كوسينوس لونغل اللي هو 4 تيتا. باهي ولهنا كي نجي نشوفوا كي نخرجوا موان 4 اون فاكتور، حط موان 4 اون فاكتور شنو باش تعطيني؟ اكسبونسيال 2 زي تيتا بلس اكسبونسيال موان 2 زي تيتا، وهذا شنو تعطيني؟ تعطيني 2 فوا كوسينوس 2 تيتا. اضربها في الموان 4 اللي خرجت اون فاكتور تعطيك موان 8 كوسينوس 2 تيتا. داكوردو؟ والبلس 6 هذيك تقعد على روح. نمشيو ندخلوا توا 1 sur 16 نعملوا ديفلوبمون. 2 و 16 تقعد 8 لوطا، دونك تولي 1 sur 8 كوسينوس 4 تيتا. هذه تعطيني موان 1 demi كوسينوس 2 تيتا بعد سامبليفيكاسيون، و 6 sur 16 نقسم على 2 تعطيني 3 sur 8. ولهنا كملنا اللينياريزاسيون تاعنا كيف ما قلنا بدينا بسينوس تيتا بويسونس 4 ولهنا تنحاو لي بويسونس الكل. داكوردو؟ يلا نمشيو توا نعملو دوزيام اكزامبل. ناخذ كوسينوس تيتا بويسونس 5. الكوسينوس تيتا هي شنو هي؟ اكسبونسيال اي تيتا بلس اكسبونسيال موان زي تيتا سور 2 لو تو بويسونس 5. كالعاده بويسونس 5 باش تحل على الفوقانيه وعلى اللوطانيه. 2 بويسونس 5 تعطيني 32. دونك 1 سور 32 باش تخرج على جنب، باش تاخذ اكسبونسيال اي تيتا بلس اكسبونسيال موان زي تيتا كلها بويسونس 5. واش نديفلوبي هذايا شنو نستحق؟ نستحق كيف التريونغل دو باسكال. جوست لازم نشوف لي كوفيسيون منه هو. يلا نرجعوا للتريونغل دو باسكال. هو ان ايكال 5 شنو هما لي كوفيسيون؟ 1 5 10 10 5 1. يلا نرجعوا توا شنو باش تعطيني؟ 1 sur 2 puissance 5 تقعد تولي الاولى puissance 5 بعد بلس 5 فوا ثانيه الاولى puissance 4 ثانيه puissance 1 اللي بعدها 10 تولي او كوب ولهنا كاري، ومن بعد بلس 10 كاري او كوب، بعد بلس 5 puissance 1 puissance 4، ومن بعد الاخرانيه puissance 5. متفاهمين؟ يلا عندنا شويه حسابات. لهنا 4 تيتا موان تيتا تعطيني 3 زي تيتا، لهنا 3 زي تيتا موان 2 زي تيتا تعطيني اي تيتا، ولهنا 2 زي تيتا موان 3 زي تيتا تعطيني موان اي تيتا، وهنايا اي تيتا موان 4 اي تيتا تعطيني موان 3 زي تيتا. داكوردو؟ وشني باش نعمل؟ نعاود نكتبها ساعه في نظيف. هذيك 1 sur 2 puissance 5 تعطيني 1 sur 32 كتبناها هكايا. باش نحسب توا مع بعض هذه وهذه باش نحسبوها مع بعضهم، وهذه وهذه باش نحسبوها مع بعضهم خاطر نفس لونغل، وهذه وهذه مع بعض. دونك ترى خلينا ننظمهم. هانا نظمناهم، خرجنا 5 فاكتور من هنا ولهنا، وهذه وهذه خرجنا منها 10 فاكتور. يلا هذه فاش تفكرني في 2 فوا كوسينوس 5 تيتا، وهذا يتفكرني في 2 فوا كوسينوس 3 تيتا اضربها في 5 تعطيني 10 كوسينوس 3 تيتا، وهذه في هذه تعطيني 2 فوا كوسينوس تيتا اضربها في 10 تعطيني 20 كوسينوس تيتا. نتاو نديفلوبي 1 sur 32 على هذوما تعطيني 1 sur 16 كوسينوس 5 تيتا بلس 5 sur 16 بعد سامبليفيكاسيون كوسينوس 3 تيتا بلس 5 sur 8 كوسينوس تيتا. وهكذا كملنا اللينياريزاسيون تاعنا. وكا ان شاء الله يكون كل شيء مفهوم. نتعدى تو الاكزرسيس باش تخدموا وحدك في الدار. الاكزرسيس هذا هو ابليكاسيون اللي كنا نحكيو فيه في وسط الفيديو، وبالنسبه للكوليكسيون تلقاه في وسط الكونت انستغرام هذايا اللي باش يظهر قدامك. اللين تاع الكونت انستغرام هذايا تلقاه في الديسكريبسيون تحت الفيديو. وكالعاده ما تنساش باش تبارطاجي الفيديو هذا مع اصحابك، ويلا ملتقانا الفيديو الجاي.